وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان له الخيار سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون ما شاء الله. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه بسم الله الرحمن الرحيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان له الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون ما كان له الخيرة سبحان الله وتعالى وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان سبحان الله وتعالى عما يشركون سبحان الله
اللهم بارك في صدرك وفي عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة. ما شاء الله. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. جميل جميل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نعرة التكبير نعرة التكبير. من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. من إله غير الله من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله. من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته
حياك الله. ونزعنا من كل أمة شهيدا. ما شاء الله، جميل جميل. فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله. ما شاء الله ما شاء الله. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ما شاء الله. فيقول وضل عنهم ما كانوا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما ما شاء الله. तुम्हारे जान हुस्न कुरान, हमारी जान तुम्हारे जान हुस्न कुरान, हमारी जान तुम्हारे जान हुस्न कुरान, नारे तकबीर।
والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والسماء أحسن ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك ما شاء الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها لا والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر إنا أعطيناك الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله